الطائر البقير. هذا ذكر يأتي بالطعام للأنثى التي تكون محتجزة في هذا الثقب في الشجرة. يأتيها بالطعام وهي في هذه المرحلة لا تستطيع الخروج، لأن الباب أو البوابة منغلقة مفتوحة فقط فتحة صغيرة. شاهد سبحان الله كيف يتجشأ الطعام للأنثى، وفي هذه الحالة فراخ مكتملة. سبحان الله يتجشأ فرخا تلو الآخر ويطعمها في الداخل. هي فقط تستطيع التقاط الطعام من الفتحة التي تتسع فقط للمنقار، وتبقى في هذه الحالة لمدة أكثر من شهرين في هذا الثقب. سبحان الله.